السلام عليكم. أمر طبيعي، أرى أمة في الغار، أرى أمة في الغار بعد محمد تعود إليه حين يفدحها الأمر. ألم تخرجي منه إلى الملك آنفا كأنك أنت الدهر؟ لو أنصف الدهر فما لك تخشين السيوف ببابه؟ كأم غزال فيه جمدها الذعر، قد ارتجفت وابيض بالخوف وجهها، وقد ثبتت فاسود من ظلها الصخر. يا أمتي يا ظبية في الغار، يا أمتي يا ظبية في الغار، ضاقت عن خطاها كل أقطار الممالك، في بالها ليل المذابح والنجوم شهود زور في البروج، في بالها دورية فيها جنود يضحكون بلا سبب، وترى ظلالا للجنود على حجارة غارها فتظنهم جنا وتبكي، إنه الموت الأكيد ولا سبيل إلى الهرب. يا ظبيتي مهلا تعالي وانظري، هذا فتى خرج الغداة ولم يصب، في كفه حلوى يناديك اخرجي، لا بأس يا هذه عليك من الخروج، ولتذكري أيام كنت طليقة. هذا فتى في كفه حلوى يناديك اخرجي، لا بأس يا هذه عليك من الخروج، ولتذكري أيام كنت طليقة، تهدي خطاك النجم في عليائه، والله يعرف من خلالك. يا أمنا والموت أبله قرية، يهذي ويسرق ما يطيب له من الثمر المبارك في سلالك، ولأنه يا أم أبله فهو ليس بمنته من ألف عام عن قتالك، حتى أتاك بحاملات الطائرات وفوقها جيش من البلهاء يسرق من حلالك، ويظن أن بغزوة أو غزوتين سينتهي فرح الثمار على تلالك. يا موتنا يشفيك ربك من ضلالك. يا أمنا يا ظبية في الغار، ما حتم علينا أن نحب ظلامه، إني رأيت الصبح يلبس زي أطفال المدارس حاملا أقلامه، ويدور ما بين الشوارع باحثا عن شاعر يلقي إليه كلامه، ليذيعه للكون في أفق تلون بالنداوة واللهب. يا أمتي يا ظبرة في الغار، قومي وانظري، الصبح تلميذ لأشعار العرب. يا أمنا، أنا لست أعمى عن كسور في الغزالة، إنها عرجاء أدري، إنها عشواء أدري، إن فيها كل أوجاع الزمان، وإنها مطرودة مجلودة من كل مملوك ومالك أدري، ولكن لا أرى في كل هذا أي عذر لاعتزالك. يا أمنا لا تفزعي من سطوة السلطان، أية سطوة ما شئت ولي واعزلي، لا يوجد السلطان إلا في خيالك. شكرا لك. يا أمنا أدري بأن المرء قد يخشى المهالك، لكن أذكركم فقط فتذكروا، قد كان هذا كله من قبل واجتزنا به، لا شيء من هذا يخيف ولا مفاجأة هنالك. يا أمتي ارتبكي قليلا، إنه أمر طبيعي، وقومي إنه أمر طبيعي كذلك. شكرا. يستضيف تميم البرغوثي.